Salam alaikum. مرحبا بكم في لا كاتريام بارتي ديال L'enregistrement des opérations courantes, la facturation. اليوم إن شاء الله غادي نطرقوا les éléments majorant la facture. Le dernier élément majorant la facture, on trouve les emballages. Un emballage est un objet destiné à contenir et à protéger des marchandises, à permettre leur acheminement du fournisseur au client. يعني لومبالاج هو واحد الحاجه اللي كنديرو في وسط منها لا مارشانديز وكتحملنا لا مارشانديز باش تمكننا انه نوصلوا لا مارشانديز من عند لو فورنيسور لعند لو كليون. بحال مثلا كارطونه يمكننا نعتبروها ان امبالاج. غير هو اللي خصنا نعرفو هو انه كاين بليزيور تيب دومبالاج اللي نقدروا نقسموهم لدو تيب: لي زومبالاج ايدونتيفيابل اي لي زومبالاج نون ايدونتيفيابل. الا قلت لكم مثلا عندي دو كونتينور وعندي جوج قراعي ديال المناضه وسولتكم واش يمكننا نفرقوا ما بين هاد لي دو كونتينور واش يمكننا نفرقوا بين هاد جوج ديال القراعي ديال المناضه خاويين. بيان سور لي دو كونتينور نقدروا نفرقوا بيناتهم حيت كبارين عندهم اون ريفيرونس. بحال مثلا كنقولوا واحد الطوموبيله عندها ماتريكول، غادي نقدروا نفرقوا ما بين جوج طوموبيلات بحال حيت عندهم كل وحده ماتريكول مبدله على الاخر. في هذه الحاله لي كونتينور حتى هما كل واحد فيهم عنده واحد الريفيرونس مبدله على الاخر. باغ كونطخ داك لي دو بوتي صعيب نفرقوا بيناتهم حيت كيتشابهوا وما كايناش اون ديفيرونس كبيره بيناتهم. عليها كنقولوا دي زومبالاج ايدونتيفيابل و دي زومبالاج نون ايدونتيفيابل. بالنسبه لي زومبالاج ايدونتيفيابل شاك امبالاج اون بو ليدونتيفيي بارابور aux autres. يعني كيما انت عندك واحد السميه والكنيه اللي كيفرقوك على كاع الناس، حتى هاد لي زومبالاج عندهم لا ميم شوز، عندهم واحد لا ريفيرونس اللي كتفرقهم على كاع لي زومبالاج اللي كاينين بحالهم. باغ كونطخ لي زومبالاج نون ايدونتيفيابل ما يمكنش نفرقوا بيناتهم. واللي خصنا نعرفوا بيان سور هو انه لي زومبالاج ايدونتيفيابل كنلقاوهم في لا كلاس 2 حيت غالبا كيكونوا دي زومبالاج كبارين وعندهم اون فالور كبيره، عليها كنعتبروهم كوم دي زيموبيليزاسيون حيت كيبقاو معنا اون لونغ دوري. وبيان سور لي زومبالاج نون ايدونتيفيابل كنلقاوهم في لا كلاس 6 حيت جينيرالمون كتكون عندهم اون فيبل فالور وكنعتبروا لاشا ديالهم كوم اون شارج. واللي خصنا نعرفوا هو انه لي زومبالاج ايدونتيفيابل كيكونوا دي زومبالاج ريكوبيرابل وكنلقاوهم في لو كونت 23 33 امبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. بحال مثلا الا كانت عندنا شركه وشرات 1000 تلفازه من عند واحد لو فورنيسور في لاشين، داك لو فورنيسور غادي يصيفط لها ان كونتينر فيه 1000 تلفازه وغيصيفطوا لها في الباطو. غير هو لو كونتينر خصنا نرجعوه لو فورنيسور في لاشين، عليها كنقولوا ريكوبيرا. اما بالنسبه لي زومبالاج نون ايدونتيفيابل كنلقاو 3 كات فيغور. فاش كنشريو لومبالاج بوغ لا بروميير فوا حنا كنشوفوا لاش غنستعملوه. الا كنا غادي نستعملوه كامبالاج ريكوبيرابل يعني غنعطيوه للكليان وغيخصو يرجعو لنا، غادي نحطوه في لو سو كونت 612 32 achat d'emballage récupérable non identifiable. الا كنا شرينا ان امبالاج وقلنا هاد لومبالاج فاش غنصيفطوه للكليان ما غاديش نطلبوه انه يرجعوا لنا. بحال مثلا كارطونه، شرينا كارطونه وغنصيفطوا السلعه للكليان في الكراطن، ما غاديش نقولوا له رجعنا الكراطن ديالنا. في هاد الحاله غادي ندخلوا داك لاشا دومبالاج في لو سو كونت 612 31 achat d'emballage perdu حيت بالنسبه لينا داك لومبالاج كيتعتبر بيردو. وبالنسبه للحاله الثالثه فاش كنكونوا شرينا داك لومبالاج ما عارفينش واش غادي نستعملوه ان طون كومبالاج ريكوبيرابل ولا نون ريكوبيرابل، كنحطوه achat d'emballage à usage mixte اللي هو لو سو كونت 612 33. بالنسبه لي زوبيراسيون achat vente اللي فيهم دي زومبالاج ايدونتيفيابل ريكوبيرابل ولا لي زومبالاج نون ايدونتيفيابل ريكوبيرابل، كنهضروا ضروري على دو شوز اللي هما لا كونسينياسيون اي لو روتور d'emballage. بالنسبه لا كونسينياسيون هي لو فيت فاش لو فورنيسور كيصيفط للكليان دي زومبالاج ريكوبيرابل يقدروا يكونوا ايدونتيفيابل ولا نون ايدونتيفيابل، ولو كليون كيعطي واحد الضمانه للفورنيسور بداك القيمه ديال داك لي زومبالاج اللي شدهم، كيبقاو كيتسناو انه لو كليون يرجع لومبالاج لو فورنيسور باش لو فورنيسور يرجع الفلوس للو كليون. هذه كتسمى لو روتور d'emballage. بالنسبه لا كونطابيليزاسيون ديال لا كونسينياسيون chez le client on débite fournisseur créance sur emballage et matériel à rendre le montant ديال la consignation يعني المونطون ديال la garantie اللي اتفقوا عليه في الاول et on crédite la banque bien sûr avec le montant de la consignation. اما بالنسبه للفورنيسور فانه كتدخلوا واحد la garantie la banque ديالو، عليها كنلقاو la banque en débit avec le montant ديال la consignation et bien sûr داك le montant ديال la consignation كيكون مازال كيسالها لينا الكليان، عليها كنلقاوها في le passif circulant يعني في le compte client dette pour emballage et matériel consigné. وبيان سور من بعد ما كتسالى
la consignation كيجي le retour d'emballage. واللي خصنا نعرفوا قبل ما نبداو le retour d'emballage خصنا نعرفوا انه le prix de consignation هو القيمه ديال داك لومبالاج اللي سلف الفورنيسور للكليان في الاول، ولو بري دو ريبريز هو القيمه ديال داك لومبالاج اللي رجع الكليان للفورنيسور. بحال مثلا اذا الفورنيسور عطى 2 قراعي ديال المناضه للكليان، يعني كل قرعه ساويه ب2 دراهم، في هذه الحاله لو بري دو كونسينياسيون هو 4 دراهم. وإلا لو كليون رجع للفورنيسور يلاه قرعه وحده، في هذه الحاله لو بري دو ريبريز هو 2 دراهم. اي بيان سور فاش كنديروا لو بري دو كونسينياسيون موا لو بري دو ريبريز كنلقاو لو لويي دومبالاج. الحاله ديالنا 4 ناقص 2 هي 2 دراهم. لو لويي دومبالاج هو داك القيمه ديال لومبالاج اللي ما رجعتش للفورنيسور، ولا القيمه ديال الاضرار اللي دارها الكليان على لومبالاج ديال الفورنيسور. في هذه الحاله كيكون عندنا 3 كا ديال لو روتور دومبالاج. سواء ان روتور دومبالاج نورمال، يعني لو بري دو كونسينياسيون هو لو بري دو ريبريز، سيتادير داكشي اللي عطى الفورنيسور للكليان هو اللي رجع الكليان للفورنيسور. في هذه الحاله داك ليكريتور اللي درنا في لا كونسينياسيون كنقلبوها، اي بمعنى كنديروا لها لا كونترباساسيون. بالنسبه لو كليون on débite la banque avec le montant de la consignation et on crédite fournisseur créance emballage et matériel à rendre avec le montant de la consignation bien sûr. بالنسبه لو fournisseur on débite le client dette pour emballage et matériel consigné avec le montant de la consignation et on crédite la banque avec le montant de la consignation bien sûr. اما بالنسبه للحاله ديال لو روتور دومبالاج اللي فيها لو بري دو كونسينياسيون كبر من لو بري دو ريبريز، كيكون عندنا ان لويي دومبالاج، سيتادير لو كليون رجع لومبالاج للفورنيسور سوا ناقصين سوا مضررين. القيمه ديال داك لومبالاج اللي ناقص ولا ديال داك الاضرار كتسمى لو لويي دومبالاج. في هذه الحاله لا كونتابيليزاسيون chez le client on trouve le débit la banque et on trouve mali sur emballage consigné le montant ديال le loyer et on trouve état TVA récupérable sur charge avec la TVA sur le loyer. Et puis le crédit on trouve fournisseur créance sur emballage et matériel à rendre avec le montant de la consignation. اما بالنسبه لا بنك كنلقاو فيها le montant ديال la consignation كنقصوا منه le montant de loyer TTC. اما فيما يخص la comptabilisation chez le fournisseur on trouve le débit le compte client dette pour emballage et matériel consigné avec le montant de la consignation. اما بالنسبه le crédit on trouve boni sur reprise d'emballage consigné avec le montant du loyer. On trouve état TVA facturé avec le montant du loyer fois 20%. Et puis bien sûr on trouve la banque le montant de la consignation moins le loyer TTC. اللي خصنا نعرفو هو انه داك لو لويي دومبالاج بالنسبه للفورنيسور كيتعتبر كوم فونت، وبالنسبه لو كليون كيتعتبر كوم اشا. عليها كنلقاو لو فورنيسور كيدير TVA فاكتوري اي لو كليون كيدير TVA ريكوبيرابل سور شارج. اي بوي الحاله الاخيره اللي تقدر تكون في لومبالاج هي فاش لو كليون ما كيرجعش كاع لومبالاج لو فورنيسور، يعني لو نون روتور دومبالاج. في هذه الحاله كنعتبروا لو فورنيسور دار اون فونت دومبالاج، يعني الفورنيسور باع لومبالاج لو كليون. يعني كنلقاو عند لو كليون achat d'emballage et matériel à rendre ou état TVA récupérable sur charge le débit, et fournisseur créance sur emballage et matériel à rendre le crédit le montant de la consignation اللي كنعتبروه TTC. et bien sûr كنخرجوا منه لوغ تاكس اللي كنحطوه في achat d'emballage، وكنخرجوا منه لا TVA اللي كنحطوها في état TVA récupérable sur charge. اما بالنسبه لا comptabilisation chez le fournisseur on trouve le débit le client dette pour emballage et matériel consigné le montant de la consignation considéré في هذه الحالة comme étant un montant TTC، وكنلقاو في le crédit vente de produits accessoires et état TVA facturé, bien sûr avec leur montant hors taxe et TVA. Donc je pense que طرقنا l'enregistrement des opérations courantes, les éléments majorant la facture, à savoir bien sûr l'emballage. خاصنا نديرو شوية ديال التمارين باش نزيدو نضبطو هاد الشيء هذا ان شاء الله.